المساعد الثاني، والحكم الرابع هو دراغو بوكاري. أما محافظ المباراة من تونس مراد الدعمي. هي لحظة تركيز بالنسبة لحارس فريق كالوم السي توري يوسف. يدخل هذه المباراة وبعد لحظات قليلة تعطى إشارة انطلاقة اتحاد العاصمة. ربما سيعمل جاهدا على تحقيق الخطوة الكبيرة، وفي هذه اللحظات بالذات تعطى إشارة انطلاق المباراة لصالح الفريق الضيف. في الوسط الكرة لإيبولا، وبالتالي الاتحاد الافريقي يفرض عليها استقبال ضيوفها في بلدان محايدة. ما زالت الكرة دائما للاتحاد، المراوغة وفتح اللعب من بلايلي على الجهة اليمنى المختار موسى، جميلة وممتازة ورائعة، والتدخل من الدفاع بمقصية. ما زال تسديدة قوية من رابع مفتاح. رابع مفتاح جملة هجومية منفذة بإحكام على الجهة اليمنى. هي التوزيعة من مختار بن موسى، إبعاد الكرة من اللاعب بانيين أداما. أنصار اتحاد العاصمة يترقبون، يتفرجون ولا يناصرون. ربما لا تغيب تلك الأغاني حتى لا يصمت الجميع، ولكن إلى حد الآن خاصة وأنهم لم يكن استقبال في المستوى بالنسبة لفريقهم. 4 كاسونغو وبونغو. هاي التسديدة للامين زماموش على مرتين. الدين خوالد والكل متواجد داخل منطقة عمليات. كالو مراسية مرت بسلام إلى 5 أمتار و50 هذه الكرة من بن موسى مختار. سية كانت من رابع مفتاح، والمتابعة كانت من 3 لاعبين. كنا أخطأت الشباك الشافعي وكارلوس. لقب افريقي لهؤلاء اللاعبين الذين يحملون المشعل اليوم بالنسبة لاتحاد العاصمة، الذي يبقى بتتويج عربي كاس رابطة أبطال العرب أمام العربي الكويتي. أنصار الاتحاد في 7 مباريات لعبها إلى حد الآن، فاز في 2 وتعادل في 4 مباريات. تسديدة قوية ولا من زماموش راضي عن الرقابة والتغطية الدفاعية. باغته هذا اللاعب بتسديدة قوية من بعيد، لأن الكرة تكون مباغتة وتكون خطيرة لما تصطدم وترتطم بأرضية الميدان. بالو الشيخ مامورية أكيد بأنهم يجسون النبض وحذاري من هذه الكرة وهذه التوزيعة. ممتازة ورائعة من فان بوغو كاسونغو. هذا اللاعب بمقصية رائعة داخل منطقة العمليات. لامين زماموش في المكان المناسب، انقض على هذه الكرة البحث عن كارليس ساندريا. ليس اليوم تقريبا غائب، ومخالفاته المباشرة الرائعة منذ مدة جميلة ودائرية الرأسية. كاروليس ساندريا وسهل ليوسف توري. يفتح اللعب من دون أن يرمي الكرة يوسف توري. الآن مضطر للعب الكرة ناحية الأمام الشافعي لمخالفاته المباشرة، أم أنه يفضل البحث عن الرؤوس المتحررة بل الأقدام المتحررة. والتسديدة الدائرية ورائعة ممتازة ورائعة، لكن الحكم ماذا يقول في وضعية التسلل؟ الشافعي ما زال يعتقد بأنه فعلا في وضعية التسلل. الكرة لعبت بطريقة ذكية، ولكن من داخل مصيدة التسلل. سنشاهد الإعادة بعد لحظات. هي الإعادة فعلا كان في وضعية التسلل منذ البداية، وحتى لو ننتظر يعني خروج الكرة، الثلاثي موجود في وضعية التسلل مقارنة بآخر مدافع من جانب نادي أسي في المباراة. بن موسى مختار، دائرية جميلة ممتازة، ضاعت الكرة. ما زال ماذا يقول الحكم؟ به تسلل آخر على الشافعي فاروق. يعني تعطش عناصر اتحاد العاصمة إلى المرمى وإلى تسجيل الهدف الأول
كثيرا ما يوقعهم في وضعيات التسلل، ولو أن الكرات مليمترية من بن موسى مختار. شافعي يريد أن يقدم الإضافة وأيضا حتى قريش الطاهر عمار بوخلفة يعني أو لا. دخلت الكرة اتحاد العاصمة اقتنص الهدف الأول الذي تحدثنا عن هذا الهدف فاقتنصه في الثواني الأخيرة. هدف مقابل 0 لاتحاد العاصمة. ربما بعد الوقت هاي الاتحاد بالخطأ ضد مرماه بعد كرة بن موسى مختار يمنح الأمل في نتيجة إيجابية. وهذان اللاعبان كانا يركزان على الصعود في كل مرة تكون فيه مخالفة لصالح اتحاد العاصمة. بن موسى فوق رؤوس الجميع، ثم شافعي براسية تردها العارضة الأفقية والحارس يتابعها خوالد نصر الدين هو اللاعب مباشرة في الشباك. سنقول من اللاعب الذي كامارا بابكر. اتحاد العاصمة انهى المرحلة الأولى بسيناريو ممتاز بالنوبة، تمكن من فك الشفرة الدفاعية في الثواني الأخيرة من الوقت بدل الضائع للمرحلة الأولى التي انتهت بهدف ل0 لاتحاد العاصمة كما قلنا، الذي استهل هذه المباراة. بالنسبة لاتحاد العاصمة يدخل تحت انظار طبعا المدرب المساعد للمنتخب الوطني نغيز نبيل اليوم حاضر من أجل معاينة بعض العمليات ربما ليلعب على أرضية الميدان ويضيف أهداف أخرى، لأنه زين الدين فرحات يواصل للتوزيع منه جميلة وممتازة. مرت هذه الكرة مرت بردا وسلامة على دفاع وعلى إطار مرمى الحارس يوسف توري، ولو أنه كان في وضعية تسلل في القائمة الثاني بن موسى مختار. لم ماذا يقول الحكم؟ خرجت الكرة إلى 5 أمتار و50 ثانية، لم يكن في وضعية تسلل، وإنما الكرة هي التي خرجت بما أنها لم تصطدم بولا لاعب. والخروج بنتيجة تريحهم أكثر ولا تزيد من الضغط عليهم بعد هذه الكرة جميلة ممتازة ورائعة. سدد كان لا أقول تأخر يوسف بليلي هكذا تلعب بهذه الكرة، ولكن رجله ارتفعت نوعا ما، كانت أرضية لكانت أفضل بكثير. سومبريرو من يوسف بليلي ورايح اتحاد العاصمة 4 لاعبين أمام 5 مدافعين. حداري في القائمة الثانية، حداري من هذه الكرة، حداري من هذه الكرة يعدل النتيجة اللاعب كاسونغو كوبونغو. وقت الدقيقة 51 من بداية المباراة فاجأ الجميع هذا اللاعب، ولو أنه لم يكن يعني مفاجئا بأدائه بتحركاته بنشاطه في المرحلة الأولى من هجمة معاكسة مرتدة بإحكام، ولم يكن يعني كاسونغو هذا العاصمة المطالبة بتسجيل أهداف أخرى وليس هدف واحد فقط، لأنه هدف فعلا أنك تفوز بالمباراة، ولكن الآن تصبح مسألة حسابات. كرة يوسف بليلي أو زين الدين فرحات خرجها بصعوبة يوسف توري إلى الدقائق بالذات. دائرية الكرة وبعيدة ما زالت لبن موسى مختار، هل سيسدد مباشرة في الشباك؟ يواصل يراوغ دائرية فوق العارضة الأفقية. الكرة إلى 5 أمتار و50 كرة بن موسى مختار أيضا في زمام الأمور أمام فريق اسمه اتحاد العاصمة. توغل ربيع مفتاح التوزيع منه جميلة ممتازة. هدف ثاني لا ما زالت كرة بن موسى. هدف ثاني، يجب أن تدخل الكرة إلى الشباك، فعلها بن موسى مختار بعد محاولة أولى داخل منطقة العمليات وعلى بعد أمتار قليلة. هدف ثاني يعيد الأمل مرة أخرى لهؤلاء الأنصار. هي أهداف أخرى، ما زال الكثير من عمر المباراة بإمكان الاتحاد أن يرفع الحصيلة إلى 4 أو 3 أهداف على الأقل. التوزيع الأولى ربيع مفتاح كارليس ساندريا، وكان اليوم لا يريد أن يسجل وبادا على الطائر وكما جاءت وبزاوية مغلوقة. تمكن إلى الدور المقبل. هذه
منافس كاس رابطة ابطال افريقيا التي بتقدم الادوار فيها يزداد التنافس ويزداد السسبنس ويزداد الاقبال الجماهيري وتزداد الشعبيه وتزداد الكلام عليها في الجرائد. مختار ابحث عن الزاويه البعيده. بن موسى لفضل اللاعب المتحرر. السقوط السيء في لاعب ماذا هناك. حكم المباراة يبدو لي بأنه هو الذي قام بهذه الضجة لأنه اللاعب لم يأخذ مكانه حتى سقط بعد أن تدخل. راح اللاعب الحكم يعني يجري مباشرة نحو لاعب اتحاد العاصمة وبالتالي نرفز نوعا ما اللاعبين الغنيين. سنشاهد الإعادة بعد لحظات وأنه ما كان فيه ولا شيء. هاي الكرة الأخيرة من بن موسى. اللاعب شافعي فاروق سقط بطريقة نصر الدين خوالد كان في المتابعة كان ساقط على أرضية الميدان حتى أنه لم يكن فيه احتكاك بين اللاعبين. معليش تحدث مثل هذه الأمور والأمور تعود إلى نصابها خاصة والوقت يمر وليس في مصلحة اتحاد العاصمة تضييع الوقت التي تقتل ربما المباراة لصالح الفريق الغيني لأنه يواصل. إبراهيم صماح التسديدة القوية ولم ينزماموش في المكان المناسب. هيا ركنية أخرى. بن موسى عالية ريعة والتدخل من الدفاع مباشرة من شافاي فاروق اصطدمت بالمدافع وخرجت إلى الركنية. هذه الكرة الأخيرة شاهد كيف كانت ضيرية. أحد الكرات القليلة التي اقتنصها دفاع اتحاد العاصمة لم تكن مباشرة في الشباك. كرة أخرى. هي كرة هدف ثالث. هي كرة هدف ثالث. لا ما زال. هل سيسدد ضربة مفتاح؟ يبعد هذه الكرة تعود لمن؟ سوسايدو ياخذ مكانه لمؤازرة الدفاع والحفاظ على هذه النتيجة المسجلة إلى حد الآن. زين الدين فرحات الكرة لم يكن بإمكان الحارس أنه يلتقطها باليدين. يوسف بلايلي جميلة وممتازة كانت يبحث عن المقصية. ما زال هذه الكرة حذاري من الهجمات المرتدة وفقط. نصر الدين خوالد يغطي الكرة لحمزة كودري. قد يكون هذا في حد ذاته امتياز بالنسبة لاتحاد العاصمة الذي ينهي هذه المباراة. الحكم بتقدم الاتحاد وبفوز الاتحاد بهدفين مقابل هدف المباراة سجلها كل من المدافع كامارا بابكر بالخطأ ضد مرماه في المرحلة الأولى ثم عدل اللاعب كاسونغو